اللي تفرج في 100 فيلم ماشي هو اللي تفرج في 1000 فيلم. اللي قرا 5 الكتوبه ماشي هو اللي قرا 100 كتاب. اللي سافر 5 ديال المدن ماشي هو اللي زار 50 100 مدينة وتحت ليه الفرصة انه يخرج برا على المغرب. اللي جالو شاف ودخل الشركات وخرج في عمر صغير غيعاونو هاد ال bagage، عينيه تحلات. هذا اللي كنسميوه حنايا ال perspective اللي هو المنظور. الضحية ديالنا حنايا والضحيه ديال الوليدات والضحيه ديال الطلبة وانه ما شافش، ما ريحش مع نفسه. داكشي انا كنقول لكم سيادنا، خاصكم تكتئبوا، خاصكم تاخذوا année blanche باش تكتئب، باش تريح مع نفسك وتسافر بلا passeport، تجيب الافلام وتشوف الناس اللي ما وراء البحار كيفاش كيعيشوا، تقرا الكتوبه وتشوف الناس اللي ماتوا وتحلل حياتهم، تحاول تجول وتدور وتسافر. كيفاش يمكن لك انت تعرف شنو داير من مور البحوره باش توجه نفسك؟ راه المشكل اللي واقع في اغلبية ديال الناس سيادنا هو انه ما ريحناش، ما اكتئبناش، ما سديناش على راسنا، ما تقوقعناش. داكشي انا كنقول للدراري اللي كان شي واحد كيتفرج فيكم مكتئب، مريض، منغلق، فرحه صاحبي، فرحي يا صديقتي العزيزة، فرحي، راه مناسبة جاتك. من المحظوظ سعيد الحظ هو اللي غادي يدوزها في عمر صغير. انا نتمنى شي انسان يكتئب على 19 عام على انه يكتئب على 45 عام او على 30 عام، كل حاجة بحلاوتها. ولكن الانسان اللي كيسد على راسو بكري وكيجمع الاوراق ديالو كيوصل. وحنا محظوظين حنا في هذا العصر انه عندنا الفيديو. بكري كانوا غير الكتوبه، الناس كانوا كيبحروا في العلم عن طريق الكتوبه وكيتخيلوا. دابا عندك حتى الفيديو، دابا ولا الذكاء الاصطناعي، قلت اي حاجة تخيلتيها كتبها يخرجها لك صوت وصوره، ça marche. donc انا بغيت نهرس هاد الطابو اللي سميتو الاكتئاب، انا بغيت نهرس هاد الطابو اللي سميتو جريه ما تجري، جريه ما تجري، تسابق مع الدنيا. لا، حبس. الدراري اللي كيقراو خذوا année blanche، ريحوا مع راساتكم، وهذوك ال traumas اللي كانوا عندكم راه زوينين، غير خرجوهم وحاولوا تصالحوا معاهم، اكتئبوا واحد شوية، تقوقعوا باش تخرجوا بهدف و direction. راه الانسان اللي خرج من المعركة ماشي هو الانسان اللي ما عمرو دخل للمعركة. انا بغيتك انت وانتي تختار حياتك من مور المعركة، تكون خدتي واحد المعركة. راه كنا كندوزو من واحد المعركة ديال كنبقاو نلوموا والدينا، نلوموا الدولة، حتى الدين. بزاف فينا كيشك في الدين ديالو، دوز مراحل كلها وخرج في الاخر مقتنع بالدين ديالك، مقتنع بوالديك، مقتنع بالهوية ديالك، مقتنع بقرايتك، مقتنع باختيارات اللي انت وانت اختارتيهم في حياتك. donc انا بالنسبة ليا كنشجعكم سيادنا وما كنخلعكمش كمختص. كنقول لكم ملي كيجيو عندنا بعض الناس وكيسولونا ولدي عنده اكتئاب، بنتي عندها اكتئاب، انا عندي اكتئاب، انا ساد على راسي، كنقول لكم مبروك عليكم. كيشوفوا فيا كيقولوا لي علاش مبروك؟ راه ما كياكلش، راه ضعاف، راه ما بقى ولا شاك في نفسه. كنقول لهم لا، جيبوه ليا، فينا هو؟ الو السلام عليكم، ça va tranquille كذا كذا، بغيت نسمع شي حوايج من عنده. الا كان هاد الانسان سد عليه ما كيدير والو، الظلام، ما كياكلش، هذا مريض خصو يمشي يتعالج. اما الانسان اللي هو مقوقع، ما بغاش يتلاقى مع الناس، سد عليه، مخاصم مع الحياة، ونعم سيدي جيب دوك الافلام، فرج فيلم 3 4 5 séries سيريها في النهار، دوز لي البودكاست، اسمع لي les podcasts، دوز لي الكتوبه، مع الوقت تخرج يعني ديك ال trauma ديالك كتصالح معاها. après فينا هي ديك المكتبة، جيب داك الدفيتير، كتب لغتك الجديدة. انا ديما كنقول حنا المغاربة هذا اتفقوا معايا كاملين، حنا المغاربة كنهضروا بالدارجة، ومنين كنبداو نتعلموا كنتعلموا واحد اللغة كتسمى الدارجة الملقمه. شنو هي الدارجة الملقمه سيادنا؟ هي واحد الدارجة فيها كلمات بالفرنسيه، كلمات باللغة الانجليزية، كلمات كذا كذا. الا قلتي لينا هضر بلغه واحدة من هاد الثلاثة ما نعرفوش، ولكن نعرفوا نخلطوا بهم، ça marche. donc هاد الدارجة الملقمه هي شخصيتك. داكشي انا كنقول للناس، نقول لهم ما عندكم ما تعصبوا لي، بالك شي واحد مثلا كيهضر ب français ولا كيتعوج، لا راه صافي خرج من ال trauma، خرج من داك القوقعة وانت ما عارفش كيفاش دوزها وكيفاش دازت عليه، صافي خليه. donc سيادنا كمختص كنقول لكم ال trauma او العقد النفسية ما كيمشيوش، كيبقاو فينا، mais كيتحولوا. ال trauma كتحول لحاجة ايجابية عن طريق الاكتئاب. خصك تقوقع، تسد على نفسك، ça marche. كتسد على نفسك كما كنقولوا حنايا، كتحاسبك، كتحاول تحاسب نفسك. تشوف شنو الامور اللي درتي، شوف كيفاش انت عشتي، وتقبل le corps ديالك. وعادي تغلاض فوقت الاكتئاب، عادي تضعاف وقت الاكتئاب، عادي تشوف الناس، فهمتيني، كي قادين حاجه، تدخل الفيديو يبان لك الناس ها اللي دار طياره، ها اللي صنع طوبيس، ها اللي سافر، ها اللي كيخسر الفلوس، ها اللي مشات تخسر الفلوس، ها اللي دارت كذا. خليهم، حيت كل واحد خاصو يدوزها. اما احسن دوزها دابا ولا دوزها مع الوقت. راك انت مزوج بولادك ولا انت مزوجه بولادك وطاير ليكم، ما مرتاحينش، تسمع كلمة واحد يشكك في دينك واحد. نتمنى انا كاع الناس يكون عندهم شك في الدين ديالهم على 19 عام على انه يكون عندهم شك في الدين ديالهم على 45 عام. ما marche، حيت انت باقي صغير، كتعلم، كتصنت، كتلاقى مع ناس، كتحاول تهضر، كتحاول كذا كذا، باقي صغير، ça marche. donc ننصحكم سيادنا كاملين، اي واحد كيتفرج في هاد la vidéo، في هاد السلسلة الرمضانية اللي انا كنديرها من الليل لليل، ننصحكم سيادنا انكم تصالحوا مع نفسكم وتقوقعوا. وانايا كنقول كاع الوليدات اللي كنتلاقى معاهم والشباب اللي كيبغيو يطلبوا مني نصيحه، كنقول لهم تسابقوا وحاولوا تريحوا بوحدكم، بارك عليكم. واحد ولا جوج صحاب من بعيد تلاقى معاهم ولا مرة مرة تقهوى معاه، يصاحبك هو بيتك. ah oui، كنقول لي شحال من فيلم تفرجتي فيه؟ كيقول لي كذا كذا، واحد الرقم. كنقول لي doubleو fois 4 fois 10، ياك؟ ah oui، ما كاينش شي فيلم بلا سيناريو، ما كاينش شي سيناريو غير هكاك. تفرج في كل شيء، واي فيلم كتبت تفرجتي فيه، شد شي كتاب وقيد شنو تعلمتي منه. الافلام après غدوز les documentaires، من les documentaires غدوز les podcasts، من les podcasts غدوز البرامج اللي كيستضفوا فيهم ناس اللي داروا شركات، من الشركات غادي تدوز انت البرامج اللي كيكونوا فيهم المستثمرين، اللي كيجيو الناس كيعرضوا les projets ديالهم، بحال the Sharks، راكم نتوما عارفين البرنامج الامريكي الشهير اللي كيجيو الناس دايرين des projets، ومن تما غادي تقول واو، كيفاش ندير projet؟ راك دوز الكتوبه. وهذه احسن loop، احسن cercle انت وانت تخرج منها، وغتقول غتكون مشكور الاكتئاب، مشكور العقد النفسية ديالك، وغتولي بخير. وهذيك الساعة غتهضر وانت عندك ما تقول، انت عندك ما تقول. يعني ما تخافوش، ça marche، ما تخافوش. واللي ما كيصليش فيكم في هذه المرحله، واللي مثلا كان كيكمي ولا كيمارس العادة السريه، ماشي مشكل، هذه غادي تدوز، غادي تدوز. mais انت تكون عارف راسك ما تبقاش هكا. ملي كيجيو عندنا الناس وكنشتغل مع ناس اللي مدمنين، كنسولهم بعض الاسئلة اللي ما كيطيحش لهم على البال. كنقول ليه مثلا واش كتشوف راسك كتكمي من دابا 5 سنين؟ ويلي، لا، ما عارفش. voilà، كنزيد نسولو اسئلة دقيقه، كنشوف السيد انه هو غير مرحله، oui صافي ما غاتكميش. و le corps ديالك راه ذكي، كيف ما داك الانسان اللي كان كيتريني وحبس l'entraînement، واحد النهار رجع l'entraînement لقى كلشي vite fait كيف ما العاده. le corps ديالك راه عاقل على انك انت ما كنتيش كتكمي، الكبده ديالك راه ذكيه، كلشي راه ذكي، عارف انك انت راك ما كنتيش كتكمي يلاه مؤخرا. والله ما سامعش، ما تخافش، خاصك التوجيه الصحيح. donc الخلاصة سيادنا، ثقوا في نفسكم، ثقوا في الهوية ديالكم، ثقوا بان كل شيء غادي يدوز بسلام و voilà، وما عندكم علاش تخافوا. وفي هذه السلسلة الرمضانيه، وان شاء الله نتمنى من الله انه نكمل فيها، يعني حتى يخرج رمضان نشارك معكم فيديوهات كيف ما هادو. Voilà، غير طرحوا عليا اسئلة كما كنقولوا عميقة ثقيله، وانا غادي نطرق لها بالطريقة ديالي. وفي نفس الوقت سيادنا كنقول لكم اللي دابا منغلق كيحس براسو بوحدو، غير تعمق مزيان، حاول كيفاش تخرج منها، ça marche. وراني كتبت كتاب خاص ديالي كنتكلم فيه على هذا الموضوع، كتاب باسم الاكتئاب، كتاب باسم تكلمت على التوتر، تكلمت على بعض المواضيع اللي انت وانت غادي تحتاجهم في هاد الصناعه، حيت انت وانت دابا راك في المصنع، بيتك راه المصنع، ça marche. donc الا كنتي انت في هاد المرحلة او كتعرف شي واحد في هاد الحاله، او voilà حسيتي براسك انك غتدخل لهاد الحالة وتستعد نفسيا وبغيتي تتواصل معايا شخصيا، donc كاين جوج ديال الطرق باش تواصل معايا: سواء عن طريق الشركة نتاعنا، يمكن لك تحجز وتاخذ موعد فيما كنتي ساكن في العالم، سواء عن طريق الكتاب ديالي، راه شرحت لكم فيه كل شيء. واللي بغى الكتاب او اللي بغى يتواصل معايا على الخاص، عليه الا يكليكي على الرابط اللي كاين في اول تعليق ولا في la biographie، ça marche. هادشي اللي كاين سيادنا، دمتم في رعاية الله وفي حفظه. وما تنساوش، هذه غير مرحلة غادي دوز، وما تقارنوا راسكم مع حتى شي مخلوق في الدنيا. كل واحد راه عايش راسو، والحياة راه self personal journey، يعني انت اللي مسؤول على السيروره ديالها. ما تسنى حتى شي واحد يوريك كيفاش غتعيش، انت غتعيش كيف ما بغيتي. من طور انس كحييكم، نشوفكم على خير، مع السلامه.